الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو ولا يدفع المشائد إلا هو وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو وما مطلوب الناصرين في الكونين إلا هو لا ناصر ولا حافظ إلا هو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب للقول لا إله إلا هو ومن يملك السمع والأبصار لا إله إلا هو موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو والقيامة قريب والحاكم ربه جليل اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وحاصلها فوت وآخرها موت إخواني بدن ضعيف وزاد قليل والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قريب والحاكم ربه جليل ويقول آدم صفي الله نفسي نفسي ويقول نوح نبي الله نفسي نفسي ويقول داود خليفة الله نفسي نفسي ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي ويقول رسولنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب أمتي أمتي ويقول القهار جبار جل جلاله عم نواله يا عبادي عبادي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقواهم علي والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم اغفر للعباس كبلدي مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله في أصحابي لا تتخذوهم من باب غرض فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم
الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى